كنتمنى انكم تكونوا بخير وعلى خير. البارح درت واحد الفيديو ولحتو، ولكن درت فيه شي اغلاط اللي ما كانش خصني نديرو، وكنتمنى في الفيديو هذا ما يطلعوش دوك الاغلاط، حيت دوك الاغلاط شفتهم حتى لحد الفيديو عاد باش شفتهم ملي كنت كنمونطي ما ديتهاش فيهم. المهم ماشي مشكل. كيف ما شفتوا معايا الفطور اللي ديال اليوم، راه كان 50 غرام ديال الشوفان و بينات باتر، راكم شفتوها هاي بروتين. شوف ماشي مهم تكون هاي بروتين ولا لا، المهم البينات باتر راه الا لقيتها راه مزيان، ما كانتش هانيه ومع الشوفان وشويه الحليب كاع اللي ما كانش المند ميلك هانيه. انا عارف في المغرب صعيب شويه الحال في هادشي ديال هاد البلانات ديال تجيب المند ميلك، فين تلقاه المند ميلك كيبيعوش كاع مول الحانوت، صعيب قليل فين كتلقاه، ما عمرني لقيتو انا عند شي مول الحانوت. المهم العسل اخويا راه كاين في الدار ضروري، باش يجيك حلو فهمتي، ماشي تضرب فيه تضربو بحال هكاك ناشف، يعني ما فيه حتى شي مضر صافي. وبنانه، واللي غيسولني غيقول لي علاش ما كت بالنسبه لدوك الدراري اللي غيقول لي علاش ما كتدخل شي سورس ديال البروتين، انا اليوم غندير لكم فول داي اوف ايتين، يعني غتشوفوا كاع داكشي اللي كناكل وكاع دوك السناكات اللي كنضرب لي سناك. المهم حيت غنقول لك اخويا كندخل بروتين بزاف في الغداء، في الغداء وفي العشاء كندخل بزاف ديال البروتين. دونك الا غتدخل مع الصباح بروتين بزاف وغتجي راه البيض راه كاين، ولكن لا انا ما يعني مدير سورس ديال الكاربس نقيه مع الصباح، وبنانه راه فيها بروتين و صافي. صافي من كنسالي هادشي هذا كنمشي كن المهم كنخرج ولا شوف شنو هو عاد باش في الغدا كنجي كنطيب راسي الغداء. المهم غتشوفوا كيفاش غنطيب الغدا ديالي صافي، وخليكم معايا. بيس. فوالا الخوت، دابا جا وقت الغداء، خصني نتغدى. دونك عادة ما انني كنمشي كتوصل هاديك الوقيته ديال جوج ونص بحال هكاك، كنمشي كنتحرك عند الكسار لتحت. عندنا واحد الكسار مغربي هنايا، دونك ديك اللحم يعني الدجاج حلال. كنجيب عنده نص كيلو ديال الدجاج، نص كيلو غادي ل700 غرام ديال الدجاج فيلي صدر. كنطيب النص للغدا والنص كنخليه الليل. صافي خليوكم معايا تشوفوا كيفاش كنطيب داكشي. و يعني ماشي ما كناكلش خضره، راكم تشوفوا يعني في الطياب كيفاش غادي ندير. ما كناكلش خضره كاع، ما كنقيسهاش من صغري، يعني كنحاول نعوضها بالفواكه شويه. هي الصراحه ما غاداش تعوض، ولكن كنحاولوا بما امكن باننا شويه يعني انكاليو على ماشي ما كناكلهاش كل الخضره، مي كناكل فيها بطاطا خيسو شي حوايج اللي يعني محسوبين ماشي. المهم كندير في الغدا كندير 150 غرام ديال الروز و بلوس هذاك لو فيلي لي فيلي دوك جوج صدور. عاده كيكونوا جوج ولا ثلاثه على حسب، الا كانوا كبار راه هو هذاك كيكونوا جوج، كانوا صغار شويه كيكونوا ثلاثه. صافي، وواحد العصير كنشربو دائما، يعني ما فيش لي كالوري بزاف وفيه فيتامين سي وداكشي. غتشوفوا كلشي، خليوكم معايا. فوالا خوتي، يلاه رجعت من عندك السهر. حنا من عند هاد الدجاج هذا باش نوريكم. دونك هنا راه خديت عنده بزاف اليوم. هادشي هذا كنقسمو انا على جوج ربات.
المهم خليكم تشوفوا كيفاش نطيبو. وهذا اللي كنجيب ما كيكونش فيه هو الوحيد اللي ما عندوش فيه ليدان بزاف. كاين هذا وكاين الاخر ما فيهش كاع، وكاين واحد اخر خديته البارح ولا ما شو البارح فيه ليدان بزاف ميدم. دونك هذا هو اللي غنبقى ناخذ دائما، كثير فيه توابل زوينين تبارك. المهم عندنا هنا مقله، داكشي ديال الطبخه راه خوكم طباخ. بالنسبه لي انا يعني كنفضل نطيب بلا زيت، بلا زيت بلا والو. كنجي كندير فيها الماء، شويه ديال الماء، وكنشعل البوطه صافي وكنبدا نطيب. كنخلي فيها شويه الماء باش تسخن شويه ديك سميتها، وما يجيش هذا ناشف كيدخل فيه الماء. صافي هذا هو. خليكم معايا. فوالا هكا كيفاش كيبدا الماء كيدير. باش تسخن شويه البوطه، ماشي البوطه، المقله تسخن واحد شويه. واو الدجاج اللي قلت لكم ندير فيلي عادي. المهم دابا راه بانت لي بحال سخنات، دونك غنبدا نهز بحال هكا ونحط. فوالا هز دونك اليوم يعني شت بزاف. غناكل هاد الثلاثه هادو دابا في هاد الروبا هادي. غسلو يدينا. وبالنسبه لهذا ردوا مع الباله، زيدوا فيه ديما نزيدوا فيه واحد شويه ديال الماء باش ما يلصقش ليكم. انت اخويا زيد فيها شويه ديال الماء. فوالا صافي وخليه تما. بالنسبه للروز راه عندي طيبته البارح، طيبت فيه بزاف وخليت اليوم. بلاتي نجيب واحد اللعيبه باش ندير. واه دابا بدا تقلب. دابا هادشي هذا راه عادي، راه شي حاجه ساهله ماشي شي حاجه يعني انت اخويا شي قد ما كليتي قد ما اخويا مزيان. دابا انا مع شاد الكاميرا بايد وسميتو بايد ما قدرتش ندور هادي. هكا كيبدا اللون يبيض شويه، صافي بدات تنقص عليه شويه البوطه. نقصو عليه صافي وخليه مع راسو. فوالا الخوت هادشي اللي كاين ماشي شي حاجه صعيبه. وهادشي هذا راه واقيلا كيبان لي غنزيد شي وحده من هنا، وحده غنزيد نطيبها وناكلها حتى هي. دونك 4 ديال الفيلي، وغيبقاو ليا شي 3 تما. صافي مزيانه ليه. وخليكم معايا تشوفوا كيفاش البلان هذا. بيس. هو هادشي هذا اللي كنقصي، زائد الوحيدة هادي غتاهي غنزيدها صافي. نقدر نزيد مع هذا ماشي هذا فيه فيتامين سي، ما فيهش لي كالوري بزاف. نشوف شو يعني 250 ميلي فيه يلاه 83 كالوري، ماشي شي حاجه. دونك هذا تقدر تضرب منه 2 كيسان الا بغيتي. صافي كويس.
صحة والراحة. بيس. Yeah. Everybody knows that I'm breaking down. Everybody knows I ain't faking now. Everybody knows my heart's faking now. Yeah, she hates me now, I made mistakes but now I don't ever wanna be alone. I don't really ever feel at home. On my own, in the zone, that's the only way I know. Feeling low, about to blow back up. Here I won't ever let the doubt creep in. Gotta pop a couple more aspirin. I don't think I'll ever let you in. Easier to break it off best friends. I don't really understand myself. I don't really understand, need help. I don't wanna be left on the shelf. Couldn't even hear me if I yelled. It's so cold outside, I'm alone, I'm alright. فوالا الخوت، دابا جات الوقت ديال الروبا الثانية ان شاء الله. الروبا الثانية ما غاديش ناكل فيها الروز، ولكن حيت شفت قاعدة ليا وما فيا اللي نمشي نجيبو بلا شي نوريكم الجو كيفاش داير عندنا. ناستي الجو اخوان، دوماج ما نقدش نمشي نجيب الروز، ولكن عندي واحد اللعبة هاي اخوان، نودلز ماشي شي سورس ديال الكارس اللي زوين، ولكن غنديبانيو بيه ماشي مشكل. يعني كيقول لك الا كانت شي مره يعني ما طحتي اون بان ديباني ديما ديباني، باش بقاش غير كتسنى ولا ما تاكلش كاع ديباني. فوالا فهاد لا فيديو اللي لحت لكم قبل شو يعني النيفو ديالي كي ولا في الفخاد وابس تاهما، ولكن ما بقيتش كنتريني الفخاد. داكشي علاش معركم عارفين هادشي هذا ديال الكونفينمون وهادشي ديال الكورونا وهادشي هذا، دونك ستو لينا اليسار. اما انا كانوا فخادي حسن وحسن. من ما كتبقاش كتريني شي ميوسكل ضروري كينقص، كي يعني كتنقص لا ماس ديالو ماشي مشكل، ندخلو ونعوضوها ان شاء الله. ولكن انا باقي براود على راسي الحمد لله، اللهم لك الحمد. باقي الميوسكل باقي. بالنسبه الكرش راك كترجع ديريكتومون عاد قاد شويه الماكله ديالك، يعني شقاد الماكله ديالك و تريني شويه، تريني ضروري صافي، وراه غادي يكونوا عندك النابس بحال هذا. المهم دابا خليكم معايا تشوفوا شنو غنضرب دابا غادي ناكل 2 صدوره ديال فيلي ونضرب معاهم اندومي ديك اللي قلت لكم دابا اللي وريتو. نقدر نشرب معاه شي حاجه، المهم ما نشربش اليوم، ضرب كاع كاس الماء كاع ولا شي بروتين شيك صافي. هذا هو البلان صافي. كيف ما شو الصباح راني وريتكم البروغرام ديال الصباح وديال الغدا، ودابا انا ديال العشيه دابا. دونك غادي نقصي دابا، وفي الليل صافي كنبقى غير كنشرب. عندي انا ماكسيموم 3 روبا كندخل فيهم بروتين اللي خصني والكاربس اللي خاصيني صافي، وشويه الفات كنقدر نضرب شويه ديال لافوكا مع، نقدر نعصر لافوكا مع الحليب ولا مع المند ميلك ومع بروتين شيك صافي، وكنخلطهم كنخليهم صافي. هذا هو البلان، خليكم معايا تشوفوا. بيس. انا الخوت فوالا هنا كيف ما كتشوفوا راه عندنا هنايا هذيك اندومي اللي قلت لكم ديال الكريفات. هنايا عندنا 2 صدر ديال الفيلي وزدت معاهم شي 2 ديال البيضات، وحده حيت لها صفر ووحده كامله. وهنا عندنا كاس ديال الماء. نقدروا نزيدوا شي بنانه صافي. هذا هو البلان.
وماشي ضروري ماشي ضروري. المهم بنادم يمشي على قدو، يعني ماشي تقش راسك باش تاكل مزيان، هذاك الشيء غيجي من بعد اخويا، هذاك الشيء من بعد يجي ان شاء الله. يلا بالصحه والراحه الدراري. فوالا الخوت، دابا يلا نمشي ترينيت لابار فيكس، و ضربت الكرش ترينيتا. دونك ورا ديك الروبه الثانيه، دابا كاينه الروبه الثالثه نفسها، غير هي زيد الروز، حيت سلقت شويه الروز بالنسبه للروبه الثالثه. مشيت شتو انت اخويا راه والله الا الشتا ديال بصح، صلاتنا الشتا وسط الطريق واخا هكاك. اللهم لك الحمد، ترينينا شويه الكرش. فوالا الخوت، هنا نكونو وصلنا للنهايه ديال الفلوق ديالنا. كنتمنى انكم تكونوا بخير وعلى خير، وكنتمنى لا فيديو يكون عجبكم بزاف. و بغيت نهضر دغيا دقيقه بحال هكاك على دوك. كاين شي نوع كيقول لك باغي نكون بحال، لا خويا علاش ما تكونش انت راسك؟ انت تكون راسك بي يور سيلف كيف ما كيقول. علاش بنادم اخر ما يقولش نكون انا بحال هذاك؟ علاش بنادم اخر ما يقولش انني انا بغيت نكون بحال داك فلان الاخر؟ على راسك، عليك انت. يعني بنادم يكون راسو، وغادي تبقى تقول ديك بغيت نكون بحال، عمرك تكون بحال. ما باش ما نكذبوش على راسنا، ما ماشي كنحطمك ولا شي حاجه، ولكن غتكون راسك انت، ما تكونش بحال، غتكون انت. علاش ما تقولش انا نكون انا راسي؟ مالك تريني على راسك، ويعني فهمتي، تقاتل على راسك وغتكون انت. بنادم غيولي يقول نكون انا بغيت نكون بحال هذاك، عليك انت. فهمتي يا الخوت؟ هذا هو البلان. يعني بنادم ما يتقلقش، حيت يعني انا كنهضر كنقول لي كاين الحقيقه، ماشي يعني كنقول شي حاجه كاينه. وبنادم ما يبدا يتقلق عليك ويبدا يقول لك علاش اخويا. يعني انا هذه الفكره ديالي انا، يعني كنشارك معاكم، كنبارطاجي معاكم داكشي ديالي اللي انا الفكره اللي كنقول انا في راسي. لا اخويا علاش ما نكونش انا راسي؟ انا اخويا انا ومفتخر براسي. وبنادم غيشوفك هكا، انت غتبدا تموتيفي بنادم بشويه بشويه. يقولك خونا هذا كاين بنادم بشويه بشويه غدا يعني الدور لهاد الهضره هادي في راسو. لا بنادم يكون راسو، واي نتيجه وصلتي ليها اخويا، واحد القضيه اي نتيجه وصلتي ليها كون مفتخر بها، خصوصا لو وصلتي ليها ناتورال، حيت وصلتي ليها بدراعك. فهمتوا؟ غنكونوا كملنا الفلوق ديالنا هنايا. تخيلوا واش الدراري شحال كندير ديال لي فور باش نونطي لكم لا فيديو. يعني الدراري لايك وسبسكرايب، وما كرهتكمش تبارطاجيو هاد فيديو هذا. وكنتمنى ان يعني راه المغرب الحمد لله اللهم لك الحمد غادي في احسن الظروف، يعني ما بقاش كيسجل حالات ديال وفاه كثيره من هادشي هذا ديال كورونا وداكشي. اللهم لك الحمد، هذاك المغرب راه بلادنا مفتخرين به الحمد لله، واخا خارج الوطن. اللهم لك الحمد اخويا، اللهم لك الحمد. ويعني راه ما ندمانيش زعما علاش ديك 12 عام اللي عشناها تما، راه الحمد لله راه تعلمنا فيها بزاف الحوايج، بزاف الحوايج، منهم الخايبين منهم الصوينين. اللهم لك الحمد. شي بعد خطرات كتعلم شي حوايج خايبين، ولكن راه مزيان تعلمهم، مزيان غينفعوك، واخا خايبين ولكن غينفعوك، تعرف كيفاش تتعامل بهم. اللهم لك الحمد. صافي اخويا، هادشي اللي كاين. نلقاو في فيديو جاي، ونولي لكم بيس اوت.
Too many thoughts on my mind, I can't sleep at night, so I just keep writing. I don't need no help, I don't need opinions, so don't waste my time then. I just been living online, my city don't show me no loving, that's fine. Fuck local radio stations, I got more plays than all of these rappers combined. I'm going again, I've been going in, I'm fed up with so many things, I gotta just let it all out. I'm talking about the shit they've been talking about, telling me I should